ليش ولاد عم الضوج لو شافوا صعد او رايح راجع الخطاب ما تفرق. ابو صياح حسان ابتليت طلعت وانعرفيت، ما اطلع اظل نايم ببيتي، اذا عصيت ما ردنا عندنا الصيت وزيادة، واذا عالتفق هم بعنا التفق واعتاده، اذا عالقاده كذا تصير بس انواع بالقاده، اكو بس اسمه قائد كنا بعنا بيه واكو جتان بعنا. عمي شنو نفع اتفق عوزيه وام عريف كون احتاج اجداده؟ اسولف سالفة ومن خاطر الخاطر، شرط متروسه حكمه ومن قلب شاطر. نصيحة لكل بشر بعد بشباب الريع، يحسب للقبر لا يحسب الباكر. اسولف سالفة او من خاطر الخاطر، شرط متروسه حكمه ومن قلب شاعر. نصيحة لكل بشر عريسنا، نصيحة لكل بشر بعد بشباب الريع، يحسب للقبر لا يحسب الباكر، من طين انخلقنا ونرد باكر طين، نفس الحفرة بيها الفقر والتاجر، والتاجر من طين انخلقنا او نرد باكر طين، ابو صياح نفس الحفرة بيها الفقر والتاجر. علي كم مرة قام من الاكل يوعان، علي كم مرة قام من الاكل يوعان، علي بوجه اليتامى انصب شوادر، علي متروس حكمه من الجدم للراس، علي لو ينكتب يملك دفاتر، علي متروس حكمه من الجدم للراس، علي لو ينكتب يملك دفاتر، علي بوقت الزيارة البعض ما يدرون شايل رايه بيده ويمشي زايد، علي بوقت الزيارة البعض ما يدرون شايل رايه بيده ويمشي زايد. يوم من الايام وسنة من سنين حطينا بسلف ويوادم معزبين، هذا يوم من الايام وسنة من سنين حطينا بسلف يم وادم معزبين، ضفنا ببيت عده من الحلال اشكال زلمة معزب الصابر، قلنا له يا راعي البيت عجيبة وهالحلال منين؟ قال انا قبل ما عداش انفتحت من خدمت حسين. يوم من الايام اعيد او سنة من السنين حطينا بسلف ويوادم، حطينا بسلف ويوادم، واضحة عندكم كلكم اهرلكم، ضفنا ببيت عده من الحلال اشكال، ابو ستار زلمة معزب الصابين، قلنا له يا راعي البيت عجيبة حلال منين؟ ايه وياي منتبهين، عجيبة وهالحلال منين؟ قال انا قبل ما عداش انفتحت من خدم، انفتحت من خدم حسين، اخدم لحسين وجرب شوف حسين ايش قد يعطيك.